الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن هذه الليالي العظيمة المباركة هي آخر ليالي رمضان، وهي الليالي العشر الأواخر من شهر رمضان، وفيها ليلة القدر التي أخبر عنها الله جل وعلا أنها خير من 1000 شهر. وليلة القدر تقع كما قال أهل العلم في أوتار العشر الأواخر من رمضان، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: التمسوا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. ولما ضعف رجل عن أداء العبادة في العشر الأواخر من رمضان، أرشده النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن يتحراها في ليلة 27، وهي الليلة التي أقسم فيها أبي بن كعب رضي الله عنه قال: والله إني لا أعلم أين ليلة القدر. هي الليلة التي أخبر أن النبي عليه الصلاة والسلام يسجد ليلتها أو صبيحتها على إثر ماء وطين. هي ليلة 27، ومعه مجموعة من الصحابة ومعه مجموعة من الصحابة. فلما أخبرهم أخبرهم أبي بن كعب رضي الله عنه وأقسم، سكتوا كالمقرين له أنها ليلة 27، وهذا عليه أكثر أهل العلم أنها ليلة 27، ومنهم من قال أنها ليلة 25، ولهم في ذلك أدلة. ولكن الذي عليه أكثر أهل العلم أنها ليلة 27، وهل هي تتنقل بين ليالي الأوتار على خلاف بين أهل العلم في ذلك. فمنهم من قال أنها تتنقل فتكون سنة ليلة 27 وسنة ليلة 25 جمعا بين الأدلة، وقال آخرون بل هي ثابتة كل سنة في ليلة معينة. والمقصود أن الإنسان يجتهد في ليالي العشر الأواخر من رمضان فإن غلب على العشر الأواخر فلا يغلب على ليلة 27 وليلة 25. وعموما ينبغي للإنسان أن يجتهد في أيام رمضان، وبالأخص في العشر الأواخر منه، وبالأخص في ليالي الأوتار. حتى قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: قوله صلى الله عليه وسلم: التمسوها في 9 تبقى، في 7 تبقى، في 5 تبقى، في 3 تبقى، أن ذلك بحسب كمال الشهر ونقصانه. فإن كان الشهر كاملا فتكون 9 التي تبقى من ليالي الأشفاع وليست من ليالي الأوتار، وإن كان الشهر ناقصا فتكون الليالي في ليالي الأوتار. فإذا كان الشهر يكمل إلى 30 يوما فيلتمس ليالي الأشفاع 22 24 26 28 30. وإذا كان الشهر ناقصا فإنها 21 23 25 27 29. ولكن الذي عليه الدليل أنها تكون في ليالي الأوتار على كل حال، سواء كان الشهر
ناقصا أو تاما، فتلتمس في ليالي الأوتار. لأن حتى الآن الناس إذا بدأوا في صلاة القيام فإنهم يبدأون في ليلة 21 اللي هي الليلة هذه. فلو كانت ليلة 20 هي التي ترجى أن تكون من الليالي التي تلتمس فيها ليلة القدر لبدأوا الصلاة من أمس ولا يبدأوها من اليوم. فهذا يرجح أن ليالي الأوتار يعني أقرب من ليالي الأشفاع، وإن كانت العشر الأواخر كلها محلا لتحري ليلة القدر، ولكن ليالي الأوتار أقرب، وهي نصف العشر الأواخر من رمضان، يعني الخمس يوم وراء يوم، يوم بعد يوم، يوم بعد يوم، حتى يصل إلى ليلة 29. لأن ليلة 30 قد تكون ليلة رمضان أو تكون ليلة غير رمضان ففيها شك، ولكن ليلة 29 فهذه يقين أنها من ليالي رمضان. ولا يغلب الإنسان على الاجتهاد في أيام العشر كلها، وهي أيام الله سبحانه وتعالى سمى أيام رمضان أيام معدودات، من أول الشهر إلى آخر أيام معدودات. ومن هذه الأيام المعدودات أيام العشر، وهي ثلث شهر رمضان أو أقل من الثلث، فلا شك وقد مضى منه تقريبا يوم، ما بقي منها إلا قليل. فلنجتهد حقيقة في المسارعة إلى الطاعة وإلى اغتنام هذه الليالي الفاضلة بالعمل الصالح. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت العشر أيقظ أهله وجد واجتهد وشد المئزر، يعني إلى دليل على اجتهاد في العمل وترك النوم في الليل، لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يخلط يومه بين نوم وقيام، فإذا دخلت العشر ترك الفراش ورفع الفراش ثم بدأ يصلي كل الليل حتى يطلع الفجر، وهذا من اجتهاده عليه الصلاة والسلام، وهو قدوة لهذه الأمة بذلك. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وأيقظ أهله. وكان عليه الصلاة والسلام يأمر أهله من يطيق منهم القيام، يعني من يتحمل القيام أنه يقوم، ويقول من يوقظ أصحاب الحجرات كم من كاسية في الدنيا عارية يوم القيامة، كم من كاسية في الدنيا عارية يوم القيامة. يعني ينبغي للإنسان أن يكسي نفسه بالتقوى، ولباس التقوى ذلك خير، فيكتسي الإنسان بتقوى الله سبحانه وتعالى حتى يستتر عن أعين الناس يوم القيامة فيكسوه الله جل وعلا بتقواه. وهذه هي الكسوة التي تنفع الإنسان يوم القيامة، وهي الفلاح والفوز الذي يلاحق الإنسان في دار مأواه في الجنة حتى يدخل الجنة بفضل الله سبحانه وتعالى وبرحمته، ويبارك الله سبحانه وتعالى في أعماله، فتكون أعماله أعمالا عظيمة ولها وزن عند الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى لا يضيع عنده من أجر من أحسن عمل، ما يحفر الإنسان شيء من الخير ويقول هذا يمكن ما يسجل. الله سبحانه وتعالى لا يضيع عنده عمل صالح، إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة الله سبحانه وتعالى يجعلها في ميزان صاحبها يوم القيامة. وهذا يدل على كمال عدل الله سبحانه وتعالى ورحمته بعباده. ومعلوم أن الإنسان يعمل العمل الطيب ولا يرجو منه جزاء في الدنيا، ولكن إذا عجل الله له العمل بثواب في الدنيا فهذا من عاجل بشرى المؤمن. والحمد لله يطمئن الإنسان بإذن الله أن الله سبحانه وتعالى قد تقبل منه عمله، ويجد في نفسه صحة ونشاطا وتوفيقا لهذه الطاعة وحبا لفعل هذه الطاعة وقتا بعد وقت، فهذا من ترغيب الله للمؤمن بالعمل الصالح، وهذا من تيسير الله سبحانه وتعالى للإنسان. أما من يعني أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى،
واليسرى هي دخول الجنة. وصدق بالحسنى أي صدق بالجنة وباليوم الآخر فسنيسره لليسرى أي للعمل الصالح الذي يدخل به الجنة. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. الذي كذب وجحد آيات الله ولقاء الله يوم القيامة فهذا والعياذ بالله سيجد جزاءه موفورا كاملا يوم القيامة، ولا يظلم الله سبحانه وتعالى عنده أحد. فنسأل الله جل وعلا أن يوفقنا للعمل الصالح الذي يرضيه ويجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، ونسأله القبول لنا ولإخواننا المسلمين في كل مكان، وأن يجعل هذه الأيام عامرة بطاعته وبذكره وبحسن عبادته، وأن يتقبل من الجميع صالح أعمالهم إنه جواد كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.